زبائن شركة لمعان الوسام، السلام عليكم وحياكم الله واهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو اللي نعلمكم به بوصول جهاز ال ADAS ماكسس ADAS، الجهاز الاول اللي دخل على العراق في شهر الخامس 2020، الجهاز المستخدم في معايرة الرادار للسيارات من شركة اوتيل، وحصريا في العراق لدى شركة لمعان الوسام، الوكيل الحصري لشركة اوتيل في العراق. لطلب جهاز ال ADAS ماكسس ADAS اتصلوا بينا على الرقم 077 056 52 865. طبعا الجهاز متكون من 25 كرتونة ما بين الكراتين العادية والصناديق الخشبية. طبعا هذا هو الكرتون الرئيسي اللي هو ال main frame، الجهاز الرئيسي هنا داخل هذا الصندوق الخشبي. نلاحظ على كل كرتون مكتوب شنو محتويات الكرتون بالداخل، الماكينة الرئيسية. وعندكم هذا الكرتون الكبير أيضا ألواح الجهاز، وأيضا بقية الكراتين مكتوب عليه شنو هي وإلى أي سيارات تستخدم. لطلب جهاز الأوتيل ماكسس ADAS اتصلوا بينا، رقمنا الثاني كورك 0750 70 42 309. 25 كرتون، وينضاف أيضا وياه كرتون ماكسس برو. تحياتنا لكم من مركز الوسام، الوكيل الحصري لشركة أوتيل في العراق.